بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وفي الأولين، وصل على محمد وفي الآخرين، وصل على محمد إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وفي الأولين، وصل على محمد وفي الآخرين، وصل على محمد إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وفي الأولين، وصل على محمد وفي الآخرين، وصل على محمد إلى يوم الدين.